هم رجع. اكو هي بس تشوفها تبطل. منو هذا ابو كف؟ ها كرم، شنو شعورك؟ I can't stay. Okay، خلينا نحكي شوي. طبعا شديت ال fisheye لان لازم على السريع، هسه لازم احكي. Okay، اليوم يوم كان كلش ماراثوني بالنسبة لي، وهسه سيارتي الساعة ب3:30، بالقوة لحقت انه اجي للبيت واكل لي فد كم شغلة على مود رأسا اروح. سيارتي وين رايحة؟ عن الاليميناو، وهسه عرفت انت من ال title اني ليش رايح الاليميناو يم اختي. شوف بعدين شلون حتصير، شوف شلون حلحق انه اوصل للسيارة. هسه على السريع لازم اروح. My Okay، so حاليا وصلت اني اريميناو، دا اروح للبيت مال اختي. طبعا ما يعرفون اي شيء، ما يعرفون اي شيء. طبعا اتمنى انتم هسه بالبيت من دا تشوفون الفيديو عمود ما تضيحوني برا بالشارع اكثر من اللازم. ادري ظلمه كلش زين، يعني هي المدينه سد اكو هذا ضوء، هسه دا تشوفوني زين. Okay، تعالوا يا اخي نشوف ايش حيصير. هذا المصعد، صعدنا المصعد، الطابق الخامس. اي طبعا هسه ما عرفوا انه انا جيت، بس خلينا نشوف ال reaction انه هو شلون صار. يعني الساعة 9. Hello hello، شو اخباركم؟ وبغاشم وبغاشم. شيل الاحمر، هي صفراء واحمر. خلي طق نفسنا. وكان نوصل مدينة ايرفورد، واخيرا وصلنا لمدينة ايرفورد. طبعا الطريق كان مسدود، فهسه رايحين للحلاق ورايحين نشتري شغلات من هالمدينة. اي هذا الثالث. ايش قد تبعد هاي المدينة عن اليمينو؟ تقريبا 40 كيلو. 40 كيلو. تقريبا 40 كيلو وجات شوية اقل. يعني المفروض 45 دقيقة. إيه، بس احنا اخذنا لنا فرة لل Autobahn. يعني شفنا المدن مسدود. البقية اللي بصف اليمينو. القرى البقية اللي بصف. القرى البقية. مثلا، وشفنا لا مدينة، فتنا احنا بارنشتات، ارنشتات مدينة. نشتغل. فتنا مثلا مارتن رودا وبلاوة ومن لف لفها. من لف لفها. هذا اللي يا هي قرية ولا هي مدينة، ما تدري شنو هي بالضبط. هذا المنظر من هنا. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell. هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ال vlog رقم 21 خلاص. طبعا كلش فرحان لانه هم صرت خال، وهم اسمها طبعا ليليا، اللي حيسألون عن اسمها شنو. فكان vlog كلش خرافي، كان يوم كلش خرافي انه تقعد ويا هيك. فلا تنسى تسوي اشتراك بالقناة و like و subscribe، و see you ب vlog جديد ويوم جديد. Tschüss، auf Wiedersehen، au revoir، adios، مع السلامة.